السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. حوادث السير وحرب الطرقات، الله ينجينا وينجيكم من سم الحديد. حوادث السير في المغرب بالأرقام الرسمية 80,000 حادث في السنة، هذه أرقام ديال 2022، بما يعادل 216 حادث يومي. تنهضروا على 800، ما بين 820 حتى 830 قتيل يوميا، بالإضافة إلى 4000 مصاب إصابات خطيرة و 113,000 إصابة خفيفة. إذن هذه أرقام مهولة خطيرة، أرقام مرعبة، كأننا تنهضروا على أرقام ديال حرب فعلية. إلا مشينا لأوكرانيا وروسيا راه نقدروا نلقاو أقل، الأرقام خطيرة جدا. ملي تنهضروا على حوادث السير دائما تنهضروا على الأسباب، ودائما نهضروا على الوقاية منها والحد منها. فطبيعة الحال تتكثر حوادث السير في فصل الصيف بحكم الضغط على الطرقات، الضغط على حركة المرور، بالفعل ديال دخول المهاجرين المغاربة، يعني إضافة كيتزاد الطوموبيلات في المغرب، كتزاد حركة المرور. كذلك البحث عن فضاء العطلة، الناس كتشد les congés ديال، كتشد كونجيات وتبغي تسارى وتمشي دوز العطلة ديالها في مدن وحدة أخرى. كاين أسباب وحدة أخرى هي مباشرة، وهي النرفزة، بنادم منيرفي غير بوحدو. كاين السرعة المفرطة. أسباب أخرى التباهي، كاين اللي كيبان في السوقان. أسباب حقيقية وأكثر فعلية هي تنهضروا على السكر، الناس السكر، ثم عدم احترام حركة المرور وعدم احترام السرعة المحددة. هذه كانت الأسباب، بعض الأسباب الحقيقية للحد من حوادث السير. كاين واحد المجموعة من الأسباب غادي نذكروا بعضها. أولا التوعية المبكرة. فوقاش نقدر أنني نهضر على التوعية المبكرة؟ بالنسبة للناس اللي عاد يدوزوا ال permis، اللي كيدوزوا الآن ال permis، هذوك هما اللي خصهم التوعية المبكرة. كاين مراجعة كود السير. كاين بعض منا اللي مني شد ال permis هذه 20 عام ولا 30 عام ولا 15 عام عمره ما حل داك الكود، شاف شنو فيه، صافي شد ال permis، صافي قبط ال volant إلى حد الآن. ثم تجنب الافعال المشتته. انا ملي كنسوق الطوموبيله ما خصنيش نبقى عاد نلعب في الراديو، ما خصنيش نبقى نلعب عاد في المكيف ديال الهواء، طلع الزاج هبط الزاج، منين نديماري نكون موجود، ما ناكل ما نشرب ما نستعمل لا تليفون لا والو. ثم الاستراحة، نرتاح منين نكون متعب، نرتاح، غادي قابل الطريق طويلة نرتاح، نعطي لصاحبي ولا خويا يسوق، ما كاين حتى شي مشكل. تفقد الحالة الميكانيكية، هادشي راه معروف، قبل ما نديماري خصني نكون عارف الحالة الميكانيكية ديالي ديال السيارة. والالتزام بالسرعة المحددة والالتزام بقواعد المرور. وكذلك بالنسبة للراجلين خصهم العبور من الممرات المخصصة لهذا الموضوع. حوادث السير كنتمنى من الله سبحانه وتعالى ينجينا وينجيكم من سم الحديد. إخواني الكرام، السلام عليكم ورحمة الله.